راكم؟ J'espère vous allez bien، moi ça va الحمد لله. Restez branchés البنات، في la page تاع الفيسبوك راح ندير les lives وفي les stories راح نقلشكم، عليكم غير ترياجيو. شوفوا هذا الموديل تاع ال pochette، باهي ويهبل بزاف، classe، تلبس مع العبايات يجي واو. شوفوا لي هذا الموديل، راهم داير tendance كبيره. Bon انا لقيتو بصح ال talon تاعو يجي بزاف، mais هذا شوفوا جاي bien برك، تقدروا تمشيو بيه، تلبسوه genre تكونوا فيه à l'aise. شوف même papillon تاعو جاي à côté، تهبل. سلام البنات، واش رايكم؟ J'espère vous allez bien. شوفوا هادو كامل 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 العبايات اللي حطيتهم لكم تاع deux pièces. شوفوا مانيش راح نكثر منهم بزاف، mais bon اللي مدايرين la commande عليهم كامل يكونتاكتيوني دوكا باه خيروا la couleur اللي مدايرين ال versement عليهم، وانا دوك في la story الجاية نعطي لكم les couleurs اللي حنجيبهم disponibles في ال boutique. Mais bon راني نقول ونعاود، مانيش راح نكثر منهم. Bonsoir عليكم البنات، j'espère راكم bien. كما ما وعدتكم toujours جديد وجديد في امبراطورية سيليا. هام les coupons اللي رايحين presque نجيبو لكم كيفهم مع هادو ثاني اللي راهم موصينا عليهم اللي جبناهم وراح نزيدو نعاودوهم. Bien sûr toujours في امبراطورية سيليا كما عودتكم toutes les couleurs اللي راهم tendance رايحين نجيبهم لكم. هاهم presque les modèles اللي رايحين نجيبوهم. البنات شوفوا لي معايا هذا الكوبون، شوفوا ال col تاعو ها هو مفصل، mais bon تقدري ديري التفصيله اللي تحوسي عليها، يعني كتاني يهبل. شوف كيف يبري grave مش normal. شوفوا هذا l'orange اللي جبتو لكم عام الاول في ال noir اللي داتو عليا العلمية، اخي حطيتو لكم. Bon دوكا راهو riche بزاف tendance، peut-être نزيد ندخل لكم منه. البنات راني نقلش فيكم، عليكم غير ترياجيو على les stories. شوفوا les modèles، شوفوا هذا ال blanc، كاين بزاف les modèles باهيين دوك نحطهم لكم. البنات لعشاق القطيفه، شوفوا هذه ال blanc تاع رايس تهبل. شوفوا هذه ثاني، راكم تشوفوا فيها كيفاش تبري، تهبل تهبل تهبل. شوفوا هذا، شوفي هذا كيهبل. البنات شوفوا دوكا راني حندير لكم live، دوكا live مطرطق في الفيسبوك، نلقى نسحقكم كامل ثما، ما تنساوش رياجيو على les stories. ماما هزي وحطي يدك في يدك. حبيباتي شوفوا لي هذا الموديل، هما des robes يجيو هكذا محرجين ومخيطين كامل، تي juste تجي محلولة، تي ديري la taille تاعك وتسكرها على les côtés، راهم بزاف بزاف tendance. شوف يعني هما باهيين والكتان تاعهم يهبل يهبل يهبل. شوفوا هذو راهم تاع عجمانه. شوفوا la bleue وفيهم des autres couleurs، لا غا باهيين يهبلوا، راهم بزاف tendance. واش رايكم؟ البنات اللي حوسوا على خمارات الكشخه، شوفوا راني جايبتهم بكمية جد كبيرة، واللي كونتاكتوني يحوسوا على الجملة في الكشخه يكونتاكتوني ما بلا راني لهنا، parce que راني كي نهبط للجزائر ما نحكمش la commande تاع الجملة في الخمارات. و les clients تاعي راني جايبتهم، ما جايبه les couleurs les modèles، وجايبه ال V وجايبه ال carré، même طويل كاين. سما مرحبا بكم كامل كامل كامل، واللي حبت كوموندي من دوكا ما كان حتى problème. شوفوا واش باهي. البنات شوفوا لي هذا الموديل اللي راهو tendance تاع deux pièces. وشني هذا؟ تحبوا تلبسوه عباية، تحبي ديري له الحزام، راهو بزاف tendance. شوفوا خدمتو كيفاه باهيه، شوفوا مخدوم اما يهبل. شوفوا لي هذا الموديل اللي راهو مداير ضجه كبيرة كبيرة كبيرة. شوفوا ال blanc تاعو، شوفوا الريش، شوفوا ال gris. هادو البنات راهم بزاف tendance. شوف même كتانو يعني باين. البنات شوفوا هذا الموديل تاع ال sac راهو جديد و tendance لهنا. شوف هذا باهي. قابلتي.